عين اليقين ثم لتسألن يومئذ. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. لا إله إلا الله. سبحان الله والحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد إلى قريش ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة